اهلا بكم. اليوم غادي نشوفوا منتوج دار العالم كامل باسم صناعتنا التقليديه. يلا نتعرفوا جميع على ديزاينر سفيان اللي كيستخرج تحف من الطين. السلام عليكم سي سفيان، لاباس عليك؟ اهلا وسهلا، بارك الله فيك. جينا اليوم نشوفوا لو برودوي اللي كتشتغل عليه. مرحبا. بوطربوش اون بيتيت بيرسوناليتي اللي جابت لو بونور ا ترافير لارتيزانا ماروكان. اون بيس ان سيراميك، ليستوار ديالها سي جون كي ري جون كي بلور، اللي لا بلوبار راه تيعرفوهم. مي ابخي زدنا عليه كيفاش يولي مغربي، زدنا عليه الطربوش حمر. دابا غتجي معايا نوريك المراحل اللي تيدوز من هاد بوطربوش. المرحله الاولى باش يبدا بوطربوش تبدا بلا بريباراسيون دو تير. باراتور دو تير من ورا ما تيتفاهم هو ولو تورنور على كيفاش بغى يخدم، واش كاين اللي تيبغي يخدم فوق طوبه كبيره، كاين اللي تيبغي يخدم فوق طوبه صغيره، سويفون لو موديل تاع هو اللي تيشوفوه باش يعرفوا القياس. كاين ليطاب ديال لو سيشاج دو لا بياس. Il reprend la pièce باش يدير لها la finition suivant le modèle اللي رسمنا عليه. La signature, c'est-à-dire avant la première cuisson. Dans le four, c'est une cuisson presque 8 heures jusqu'à 1000-1010 degrés. Ça, c'est-à-dire la préparation des émaux. Maintenant, c'est-à-dire la partie émaillage. La deuxième cuisson, elle est un peu moins. On cuit à 980 degrés. Votre bouche est d'une personne à Toslo. Vous avez deux mois de minimum 10 personnes qui ont été à Toslo le client. À travers l'artisanat marocain, on a trouvé un petit objet qui a ramené chouette de farha ou chouette de tafaoul ou tout le monde qui fait chouette le monde. والفرحه ولا السرور اللي حنا محتاجين ليهم في لافي ديالنا، سورتو في خضم هاد الحروب اللي كاينين وهاد المشاكل.